السلام عليكم، مرحبا بكم في عدد جديد من Caméra cachée. حنا هكا ضيفنا حلقة اليوم هو الممثل بن بلال مجيد المعروف باسم باراكودا. مجيد اللي جا حصة اليوم soi-disant اسمها على المكشوف، mais en réalité c'est une caméra cachée. حنا هكا بدون إطالة، قبل ما ندخل لازم نروح نديكيزي. ابقوا معنا باش تشوفوا حلقة اليوم. على بالو وسليم يديرها له الشروق، ما تغناش والو، حسناوي يغيبها له. Caméra cachée، الشروق TV. من وهران خويا، شرفتنا. الله يعزك، شرف كبير لي. شكرا استاذي. بدون اطاله مشاهدينا، نروحوا نشوفوا اول فيديو حاضر معنا باش تعرفوا على موضوع هذه الحلقه. حسبي الله ونعم الوكيل. حرام عليهم، حرام عليهم في بلاد العز والكرامة، حرام عليهم، حرام عليهم. أخي يقسى عليه ابنه، يعني ما تزيدش تعذبو انت كي تشوف كيما هكذا. وراني نتكلم معاك يعني سبحان الله العظيم، يزول اللسان عن النطق، وبأي لسان أنطق والله العظيم. أنا راني جاي يعني جيت الأخ الكريم يقول لك جيتك وأني مخلي الوالدة مريضة. ربي يجيب الشفاء. يعني كي تشوف هذا، تشوف الصور كيما هكذا، تنظر تشوف علاش يعني ولده قصى عليه، رماه في دار العجزة ولا من، يعني تزيد تقصي عليه انت ثاني، يعني الدنيا ما رحمتوش، تزيد انت كيما يقول لك. انت مشيت déjà لمثل هذه المراكز انت وفنانين واحد اخرين، قلت لي بلي ما شفتش هاد المظاهر. يعني حنا ماشي في هاد يعني هاد le cadre كاع كيما هكا، الحق تاع ربي. يعني حنا تتاثر باراكودا بالك كي تشوف مثل هاد الصور؟ تاثر كل جزائري، يعني كل واحد عنده فقيد الشيء لا يعطيه. خويا العزيز، انا يتيم الاب، كي تشوف هكا يعني نقول لهم يعني المسؤولين الله يهديكم، والله العظيم نقول لهم الله يهديكم. أعمال العنف والمظاهر اللا أخلاقية والإنسانية متواصلة، هادشي اللي راح نشوفوه في الفيديو القادم اللي راهو حصري لبرنامج على المكشوف وقناة الشروق، نشوفوه ونوليه. مدير دار عجزة يقوم بالتعدي على واحد من النزلاء. هذا مدير؟ لا حول الله يا ربي. يعني والله اسمح لي المشاهد الكريم، يعني والله العظيم جبتني كنت ضيفك اليوم، ويا ربي لو كان ما كنتش في هذه الحصة، يعني كما يقول لكم ما كنتش في هذا تاع اليوم، يعني لو كان كنت باراكودا حاضر في هذا الموقف. ما نسمحش لهذا الشيء. ما نسمحش بهذا الشيء هذا كاع، ما نسمحش بهذا الشيء، يعني حرام عليهم. احنا وجهنا دعوة للسيد حسناوي غرطة اللي هو مدير دار العجزة ببلدية بومعروف. للأمانة فقط سيد حسناوي ما على بالوش علاش جبناه للبرنامج، donc راح نحققوا معاه في هذا الموضوع بعد الفاصل. سنواصل. سيد المدير. كاش كامل على بالو وسليم يديرها له. السلام عليكم. عليكم السلام، تفضل تفضل. السيد حسناوي يغرطة مدير دار العجزة لبلدية بومعروف، مرحبا بك. الله يحفظك، بارك الله فيك، يا رب يحفظكم إن شاء الله، بارك الله فيكم. قل لي سيدي، أنت شحال عندك وأنت مدير لهاد الدار؟ يعني راني منذ سنة 2015، نهاية سنة 2015. وانا مشرف على هذا. كيفاش التعامل بينكم بين الناس اللي في دار العجزة؟ يعني الحمد لله ما عندناش، ما كان حتى مشاكل، يعني الحمد لله. يعني كاين بعض النقائص يعني. est-ce que تعتبروهم كيما مواليكم est-ce que؟ bien sûr، هذه حاجة مفروغ منها، هذه راهم كيما نقولوا في عوض بوياتنا وامهاتنا، هما يعني محرومين من حنان الابناء تاعهم. ما ظنيتش يعني est-ce que شاف يعجز اللسان عن النطق وبأي لسان أنطق. لا حول الله يا ربي، لا حول الله، الله يهديك. لو كان نقول لك سيد حسناوي عمي سعيد. ايه. عمي سعيد دار العجزة لبلدية بومعروف. ايه عمي سعيد. عمي سعيد اللي كان معنا هنا كان معنا يعني في دار العجزة. يعني جا بنو وداه، يعني راه مشى من المركز، يعني مشى من المركز او عند ولاده. نوجهوا له رسالة بهذا، راهو يفتقد الحنان اللي كنتو بالك تمدوه له، يعني ما كاش كيما يكون عند ولاده على كل حال. عمي سعيد نزيل منذ اكثر من 6 سنوات، وجاو الابناء ديالو وخداوه، يعني خرجوه من دار العجزة. حاضر معنا في البلاطو. تفضل عمي سعيد. واش راك عمي سعيد، لاباس؟ تفضل. السلام عليكم. مرحبا بك عمي سعيد. عليكم السلام. برك الاستاذ قال لك نسلم عليك. جينا عاد بيتنا حلوا كسائر البيوت. أبي. شكرا استاذي. تفضل عمي سعيد. قبل ما نولي ليك ونولي للسيد حسناوي، احنا كنا جوزنا واحد la vidéo شفتها انا والضيف ديالي، و c'est le moment باش تشوفوها انتم ونتكلموا اكثر. يلا. الفيديو الحصري لبرنامج على المكشوف، مدير دار العجزة. هذا تبان لي في فيديو مفبرك. هذه التعاملات هذو jamais كانوا في المركز تاعي. ضربنا زبيتنا، ما خليتناش، خليتنا نشهر، خليتنا نشهر. قال لك يا خليتني البرد وانا مريض. من فضلك اسكت اسكت اسكت. كاميرا cachée الشروق TV، حنا هكا حنا هكا وحنايا هكا. يا استاذ باراكودا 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 في وجهي، باراكودا يا باراكودا. سامحني سامحني يا وخر في وجهي يا استاذي. هو قال لك ربي لقى فمك علي يا سيدي، لقى فمك. باراكودا الحقيقة باراكودا في وجهي. اروح نهضر معاك، اروح نهضر، اروح حبوك. انا ديرني هو، اروح خرب فيك باراكودا. ديرني انا هو، اروح خرب فيك، اروح خرب فيك. ما نضربكش انا، déjà نضربك. ما تشفك ربي. انا توا نضربك. اروح دير كاميرا. الله يسترك. ها باغي يتعدي عليا. شوف تفضل استاذ. يقول لي رشيد مكاس هذا. شوفوا ما يقتلني. شوفوا يا جماعة. استاذ تفضل تفضل استاذ. عيطوا لي sécurité. ها هدد لي بالقتل. ها هذا هو قال لك ربي. يا باراكودا. راك باغي روح امشي انت، ما تجيبش، روح. اضرب صاحبي. الله على ولدي هاي يرحم الشوابين. اروح نحكي معاك، اروح حمبوك نحكي معاك. واش تحكي معايا؟ اروح نحكي معاك، اروح حمبوك. ديني ولده، ديني ولده حمبوك. ها يخرجوه بركة. انت شايح، انت شايح. لا راني خارج، انا راني خارج ومخرج. لا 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 لا، هو خرج لك راسك معانا. هو يخرج خويا، هو يخرج، هو يخرج. تفضل تفضل استاذ. تضرب لي حمبوك. اروح نهضر. يا وراك باغي تضربني. ما نضربكش، ها ما نضربكش، ما نضربكش. واجب لي ما ضربنيش. ولا بالي بلاك باغي تضرب. خلينا نكملوا. لا لا لا، خلينا نكملوا l'émission يا باراكودا. ولا بالي بلاك باغي تضربني. خلينا نكملوا l'émission. انا خرجوا منا. قال لك ربي. عم سعيد ما تهضرش معاه، ما تهضرش معاه. لا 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 يا سيدي، باغي تضربني بالكرسي. ولا ولدك باغي تضربني بالكرسي. انا خرجوا هنا بلاطو استاذ، خرجوا هنا بلاطو. انا خارج. حم الشوابين نطلقني، حم الشوابين. خرجوا بلاطو استاذ. ها باغي يتعدى عليه. هاني جاي نهضر معاه. نقول لك حاجة، اروح دير انا وياك سيلفي دروك. اروح دير انا وياك سيلفي. هاكا عنقني يا استاذي. ريح. لا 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 لا. كاميرا cachée الشروق TV. حنا هكا. سهل. يا ولي شكي بيكم؟ راك تسمع فيا؟ يا استاذي أنا نروح ما اذا تمش كان حصة عندك هذه. باراكودا باراكودا باراكودا. احنا خدنا احنا يا اخي قلت لك. لا واش بيك يا سيدي؟ زيد تبعني انا في ظهري، عماك تخلعني. ها واش تقول انت؟ واش تقول؟ يقول واش هددتني بالقتل، هاك هددتني بالقتل، هاك هددت فيا بالقتل. اخرج اخرج. اصبر شو هددت فيا بالقتل، عم بالو سهلة. يقلع يدك، يقلع يدك. لا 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 لا. واش راك باغي؟ لا لا. هكا راك باغي تضربني؟ هو قال لك راك ربي. باغي، راك باغي تضربني؟ اصبر شو. صاي صاي صاي. راك باغي تضربني؟ هو قال لك ربي. خلاص ريح. خليني نكمل. نكملوا l'émission. خليني نكملها قبل ما تكمل l'émission. خليني نكملها. هو قال لك الله ربي يا يجيني الحكار. به. تمنية. يا الحكار. لا سهلة. جاتك سهلة تضرب سيد. ما ضربتهاش انا، وين ضربت؟ ديني ولدها هنايا وروح قول لي ضربته وانا اروح اروح اضربني انا، اروح اضربني انا، اروح دير لي حمر، دير لي ربع كيما قلت لي، اروح اروح. نجيبوا قدامك. واش دير؟ اروح ابي سعيد، اروح اروح اروح. حسبي الله ونعم الوكيل. من فيك؟ فيك انت. يا لا. فيك انت. يرحم الشوابين، يرحم الشوابين، ها وخر مالك، ها وخرها صاحبي. فيك انت. حسبي الله ونعم الوكيل. خليه يتكلم شوية وتولي. يرحم ما يجي هو نروح انا. لا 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 ما يجيش ما يجيش ما يجيش parce que ما يجيش. يا من فضلك. باراكودا علاش عتندم؟ سليم سليم، عرفت ديتني في بحر، جبتني الموجة، نبغيك بزاف. عشان نموت عليك. سالم عيط نهرب لك، عيط نهرب لك. عندك عامين تتعرف لي يا خو. من الامر اللي فات فقري التليفون قال لهم caméra cachée. والو la voix والو كذا، ما شكيت والو. اقسم لك بالله تعرف la voix تاعك، تعرف بلي نبغيك من قلبي قلبي نبغيك خويا العزيز. هاك تعرف خويا في قحر على ماجد. ديتني في بحر غامق، ديتني في بحر غامق سليم، ديتني في بحر تاع الوالدين، ديتني في بحر ما تخربنيش. باش ما كنتش مكونسونطري في، والله ما كونسونطريتش في ال personnage تاع سليم. قد ما تاثرت نستعرف بك. ربي يحفظك خويا. الفيديو الاول هذاك صح، هذاك دار في الفيسبوك. الفيديو هذاك دار، هذاك انا صدقني à chaque fois نشوف نبكي، parce que كيما قلت ما نبغيش هاد الصوالح يصروا لوالدينا. سليم ربي يحفظك، يعطيك الصحة خويا مجيد، بارك الله فيك. مشاهدينا الكرام، كان معنا في حلقة اليوم مجيد باراكودا. خويا يعطيك الصحة. عند مجيد بن بلال هكذا. الله يعطيك الصحة. يعطيك الصحة خويا. حنا à travers كيما نقولوا les caméras cachées تاعنا عندنا des messages نلحقوهم، ماذا بينا تقولنا ال message اللي فهمتوه يا خويا. ال message ونوجهوه للناس المعنيين كيما نقولوا. يا خويا نطلب كيما يقول لك الاولى من السلطات يعني المحلية والسلطات المعنية يراعوا كيما يقول لك، يشوفوا بعين المراعاه لهاد الشيوخ وهادو هنا، يعني ماشي حاجة بالساهل، يعني كيما يقول لك لكان ضيعنا الشباب ونضيعوا العجائز كيما يقول لك، شوفوا بعينهم، ويعني ونشوف هادو اللي يحطوا والديهم في دار العجازه وكاع منا، ربي يهديكم، ربي يهديكم، الناس يكونوا ملمومه ان شاء الله. الله يجعل يلم شمل كل الجزائريين، يعني كل اسره جزائرية. بارك الله فيك، يعطيك الصحة. تصفيقه حار على مجيد، ربي يحفظك مجيد، يعطيك الصحة. donc مشاهدينا الكرام، كان معنا في حلقة اليوم عبد المجيد بن بلال المدعو معروف باراكودا، ضيف حلقة اليوم. نضرب لكم موعد غدوة إن شاء الله في نفس قناة شروق وفي نفس الوقت. سلام.